السلام عليكم. اليوم في مطبخ ام وليد ان شاء الله راح ندير لكم رز مجمر في الفرن. هذه الوصفه والله غير روعه، يعني متاكده لو جربتوها ما راح تستغنوا عليها ابدا. اذا واش راح نحتاج في هذه الوصفه؟ اول حاجه درت الماء هنا يغلي، وهنا القدره تاعي باش نوجدوا لاصوص تاعنا. اذا انا دائما نحب ندير شويه تاع لا مارغرين، واللي ما تحبش تقدر تستغنى عليها. ندير الزيت فقط. إذا ندير شويه تاع الزيت مع شويه تاع لا مارغرين. ندير طراف تاع الدجاج. انا هذا الرز هذا نحب نستعمل فيه الصدر تاع الدجاج، لكن الاختيار، تقدري تحبي ديري واش حبيتي ديري طراف تاع الدجاج حسب الاختيار. انا نحب ندير الصدر، يعني هنا استعمل صدر كامل تاع الدجاج. نخليه من بعد واش ندير عليها حبيبه تاع البصل مقطعه صغيره. نخلي الكل يتقلى مليح حتى يدبر لنا هذاك البصل باش المريقه تاعنا تجينا بنينه. هنا واش ندير؟ نسكرفد شويه تاع الثوم، حوالي نصف تاع الثوم. بهذه الطريقه ندير عليهم حوالي نص كبيره تاع طوماطيش مصبره. انا الطوماطيش دائما نحب نخليها في الاول باش الطبق تاعنا يجينا بنين. اذا نقليها مع البصل والثوم والدجاج تاعنا. من بعد واش نزيد حوالي حبيبه تاع الطوماطيش مسكرفجين، نزيدهم مع هذاك الدجاج. نزيد معاهم شويه تاع الجلبانه. كما نعرفوا ان الرز يتماشى بزاف مع الجلبانه. نقلي الكل. شويه تاع المعدنوس. والان نجوزو للتوابل. واش راح نحتاج الكركم، الزنجبيل، سكنجبير مطحون. الرز يحب بزاف السكنجبير، خاصه الدجاج. الاطباق البيضاء اللي فيها الدجاج والرز نستعملوا الزنجبيل، ونستعمل فلفل اسود. ونقلي الكل. الملح، ندير الملح هنا في نفس الوقت. هذاك الماء راه يغلي، نملحو، ندلو الملح، وندير حوالي رطل تاع الرز يغلي. هنا انا حنستعمل البسمتي، كما تقدري تستعملي الرز المفور ولا البسمتي ابيض. لا الابيض راح يتعجن لك. اذا ندير حوالي رطل تاع الرز ونخليه يغلي حتى يطيب، يعني يطيب تماما، تبين الحبه طايبه باش نحيه ونصفيه. لهنا هنايا راهم يتقلاو لنا مليح. اذا نمرق ونخلي الكل يطيب حتى تصيبوا الدجاج تاعنا طاب، والمريقه تاعنا يعني ما تنقش بزاف، ما نخلوهاش خطره، والزرود يعني هاد الجلبانه تاعنا طيب. نطفي عليها ونلتقي فيما بعد ان شاء الله. اذا هنا هو الرز كي طاب، صفيته عادي، صفيته ودرتو في المول اللي يدخل للفوق. يعني ماذا بينا يكون يعني ما يكونش معمر حتى للفم، نخلو له بلاصه، لانه كي نجمروا الرز في الفرن راح يزيد الحجم تاعو. نديرو هذاك الدجاج اللي طاب نحيته فتتو، نديروه للرز تاعنا، وندير عليه هذيك لاصوص اللي طابت. اذا نفرغ عليه لاصوص تاعنا. بسم الله. نفرغوا هذيك لاصوص كامله كما انا نشوفوا، ونخلطوا مليح داك الرز تاعنا بلاصوص بالدجاج.
انا عملت كميه لاباس بها، يعني والله حتى يكونوا عندك ضياف وتستعملي هاد الوصفه، متاكده انها راح تنال اعجابكم. اذا بهذه الطريقه نخلطو مليح. الان واش ندير؟ ندخلو للفرن. هنا تبعوني مليح واش راح ندير. كي ندخلو للفرن يعني غير تصيبوا هاد الطبقه هذه، يعني تحمرت، يعني مش تحمرت يعني نشفت، بدات تتجمر، نقلبوه، نعاود نخليه يعاود يتجمر لنا، نعاود نقلبو حتى تشوفي هذيك لاصوص اللي راهي من تحت شربها كامل الروز، والروز تاعنا كامل تجمر. لانه كل ما تتجمر الطبقه الفوقانيه نخلطو، كل ما تجمر الطبقه الفوقانيه نخلطو، هكذا حتى يتجمر لنا كامل الروز وينشف لنا كامل لاصوص. هنا بعد ما تصيبوا القشره الفوقانيه كامل تجمرت لنا، واش نديرو؟ نخلط كامل هذاك الروز تاعنا، هذا اللي من تحت نرجعوه من الفوق ونعاود نرجعو للكوشه حتى تشوفي الروز تاعك كامل تجمر باش نحيه. يعني كل ربع ساعه نقوموا بهذه العمليه حتى تشوفي لاصوص تاعنا كامل نشفت والروز تاعنا كامل تجمر باش نحوه. اذا ها هو الروز تاعي واجد بعد ما تجمرته مليح كما قلت لكم كل ربع ساعه. كل ما تحسوا انه هذه الطبقه تجمرت نخلطوا التحتانيه بالفوقانيه حتى يتجمر لنا مليح وتنشف لنا كامل هذيك المرقه، الروز يشربوا كامل. شوفوا كيفاش يجي هذاك الروز، يعني يجي مزربع، يجي على حبه، والطعم والله والله جربوه. يعني هذه يعني نعطيكم تجربتي، روعه هذا الروز هذا، جربوه لانكم حقيقه ما راح تشبعوا منه. ونتمنى انكم تجربوها وترجعوا لي بالخبر في الجروب ولا في التعليقات في اليوتيوب. يعني نشكر كل الاخوات اللي علقوا لي وسمحوا لي يا حبيبتي لاني ما نقدرش نجاوبكم جميعا، لكن نجرب كيفاش نجاوب الاقليه. وإلا عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا جيم لا فيديو وتشاركوا في القناه حتى يصلكم الجديد. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.